حبيبتي ليون، ترى اليوم جدي خابرني قال لي راح اجيكم على الفطور. اي كل الهلا بي عيني. والله مشتاق لك جدي اني، صار له هواي ما جاي علينا. اي صدق صار له هواي ما جاي، قعدته حلوة خطية، واليوم اسوي له احسن فطور. عافية عليك حبيبتي، ما شاء الله انا اليوم لا جوع ولا عطش. اي طبعا حبيبي، غير انت هستوك قاعد من النوم. سونا سونا. ها ماما. سونا جدنا اليوم راح يجي علينا، نريد نسوي له فطور زين. ماشي ماما، احنا ايش راح يسوي؟ نسوي دولمة ودجاج. ماشي ماما. هاي يجوز اجا جدو. ماما ماما اجا جدو اجا جدو. هلا بي حبيبتي. حبيبي راح اروح اودي هذا الماعون البيت ايهم، على مود هم نحصل اجر بهذا الشهر الفضيل، وهم يعني بركي يدزون لنا شي من عندهم. اي والله لطوفة، ولا شتي قام خوش تفكرين. اقول لك هو شو كتيتي، هاي راح اموت من الجوع. يا رجال ما صار لك ساعة من قعدت من النوم. انت تعرفين كم دقيقة بهاي الساعة؟ 60 دقيقة، دقيقة تنطح دقيقة. يا معود تصبر ما بقى شي، خلي اروح اودي الماعون واجي. ماشي عيني. هلا جدي، شلونك؟ شخبارك؟ هم زين من شفتك. هلا بك ولادي علاوي، شلونك بالمدرسة؟ خو السخت؟ الحمد لله زين جدو، طلعت ناجح. الله يطيح حظك، عبالي اول بس انت فاشل، تبقى فاشل. اشكرك جدي. يا جدو علاوي شاطر، يسوي براشيم من يروح للمدرسة. عيادة بسز فوقها تغش. ايش راح يخلصك علاوي اليوم من جدي؟ لا جدو، ترى لولو كذابة. شب شب اسكت سوال، لولو ما تكذب. على عنادك عيني. انا علمش لولو، اصلا بعد ما العب وياك. لا حباب، بعد اني ما اقول له. وانا راح اسامحك بس بشرط. شنو الشرط؟ تروحين لجدو وتقولي له اريد فلوس، وتاخذين نصلك ونصلي. لا عيب، اني ما اسوي هيك. هاي من اجانا هسه؟ انا راح اروح افتح الباب. زين اجى بوقته هذا الماعون، خلاه قبل ما يشوفوني. يا هذا دا ياكل. اني اعلمك، اذا ما قلت جدو سوي نفسك صايم بسيطة. الحمد لله والشكر شبعت. جدو بس خلي افهمك. شب شب هذا بسز، اليوم انا اعلمك. اليوم اذا ما بسطك وحلقك بالبنك ده بسز. يا هذا شنومه، خله قاعدة ما بقى شي على الآذان. أبو حمودي أبو حمودي اقعد راح يأذن. أنا متى أصدق روحي؟ شنو هذا اللي قدامي؟ أنا حاير بمن أبدي آكل، وأنا لطيفة تجيني تشاركيني. أبو حمودي أبو حمودي اقعد يا معود راح يأذن. اقعد يا رجال، يعني ما تشبع نوم. ولش لطيفة شلون فوزي شلون دجاج؟ تعاي بلي وياي تعاي. يا شبيك يا رجال، يعني حتى بالحلم دتاكل؟ اقعد يا معود. هاي شنو اني وين؟ وش شلون كنت احلم بحلم لطيفة؟ انواع الاكل، تعرفيني خل اكمله خل اكل. يعني حتى احلامك بيها اكل؟ عيني تقعد اقعد ما بقى شي راح يأذن. وش لطيفة شلون اكل؟ انواع واشكال، لو بس عايفتني دقيقة. يلا يا معود، عساسية حقيقة هو حلم، هسه راح يجي الفطور واقعد اكل براحتك. يعني حتى بالحلم ما تخليني اكل؟ ذولا صدق ما يستحون، حتى ماعوننا ما دزوه. اي باظني لطيفة، عبالي دزونا دولمة شي. خل اروح اجيب الماعون احسن لي. سونا افتحي الباب عيني. هاي منو جانا هسه؟ هلا بلطيفة. يا هلا بلطيفة، تفضلي عيني تفضلي. تفضل، يعني جبت لكم ماعون بالكذب دزونا شي بيه، دزوه فارغ عمي ما نريد شي منكم. يا ماعون لطيفة. يا ماعون لطيفة ما شفنا شي احنا. يا يا يابا حتى على الماعون يريدون يغلسون. ايه هي جديدة عليكم، راح اروح ما اريد الماعون، مع السلامة.